السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الغذاء قبل الدواء صحة وحياة. اليوم سوف نتحدث عن أهم فوائد خل التفاح التي لا تقاوم. إن خل التفاح بدأ استعماله منذ آلاف السنين، إذا سوف نتحدث عن فوائد صحية عديدة للجسم باستخدام خل التفاح، مثل تحسين مستويات السكر الدم من النوع الثاني والتقليل من الوزن الزائد، وكلا هذان الأمران تم إثباتهما علميا. إذن خل التفاح يساعد على خفض ضغط الدم بسبب احتوائه على أحماض تقوم بتخفيض من مستوى ضغط الدم. أيضا لخل التفاح دور أساسي في تحسين مستويات الكوليسترول في الدم وتقليل خطر الإصابة بعدوى الأمعاء الناتجة عن الطفيليات. أيضا يقوم بتقليل حدوث التشنجات المصاحبة لآلام الأمعاء. أيضا يقلل من الإصابة بالتهاب الجيوب الأنفية والتهاب البلعوم. أيضا ما يميز خل التفاح أنه يقوم بتحسين الوظائف الإدراكية كالذاكرة ومهارات التفكير وخفض خطر الإصابة بحصوات الكلى والتخفيف من أعراض التقدم بالسن. إن فوائد خل التفاح كثيرة جدا، سواء كنا نريد التحدث عن فوائدها للرجال أو النساء، ولكن للنساء سوف نقول أن خل التفاح يساعد على علاج متلازمة تكيس المبايض. إن تكيس المبايض يؤثر سلبا على الخصوبة لدى الكثير من النساء. بما أن خل التفاح يساعد في الحفاظ على نسب معتدلة من السكر في الدم، بالتالي عدم إفراز كمية كبيرة من الأنسولين، فبذلك سوف يؤدي إلى خفض إفراز التستوستيرون الذي يساعد على التخلص من هذه المتلازمة، متلازمة تكيس المبايض. إضافة إلى ذلك، أشارت دراسة علمية إلى أن خل التفاح يساعد على تحسين التبويض لدى المرأة واستعادة صحة المبيض لديها. كما أن خل التفاح يساعد على التخفيف من أعراض انقطاع الطمث، مثل الهبات الساخنة والتعرق الليلي وخشونة المفاصل وعدوى الجهاز البولي. كما أنه يعمل على زيادة درجة قلوية الدم، بالتالي يساعد على التخلص من الصداع. وبفضل احتوائه على نسبة من البوتاسيوم، فهذا الأمر سيساعد على تخفيف آلام المفاصل ويحمي النساء من الإصابة بالسكري. كل ذلك فقط بإضافة ملعقة من خل التفاح إلى كوب الماء الفاتر وشربها يوميا 3 مرات، ولكن ذلك سوف يتم بعد تناول الطعام بمرور نصف ساعة. أما للسيدات اللواتي يريدن التخلص من الحكة والألم المصاحب للعدوى البكتيرية والفطرية بالمهبل، فيمكنك استخدام خل التفاح، لأنه يمتلك خصائص مضادة للبكتيريا والفطريات ويساعد على توازن درجة حموضة المهبل، فضلا على أنه يعزز من نمو البكتيريا المفيدة في المهبل. أما عن طريقة استخدامه، فيمكنك إضافة ملعقتين من خل التفاح إلى كوب ماء فاتر ثم استخدامه كغسول للمهبل، أو إضافة كوبين من خل التفاح إلى ماء الاستحمام. ويساعد خل التفاح على التخلص من أعراض متلازمة ما قبل الحيض، حيث تعاني بعض السيدات من هذه المتلازمة ونشاهد الكثير من الآلام والتشنجات. يمكن حلها فقط بإضافة ملعقة واحدة من الخل إلى كوب ماء دافئ وتحليته بملعقة واحدة من العسل الطبيعي، بالتالي سيساعدنا في التخلص من هذه الأعراض بشكل كامل.
وإليك الآن أهم فوائد خل التفاح للشعر. يعمل خل التفاح على تعزيز درجة نعومة ونضارة وزيادة معدل نمو الشعر، والتخلص من عدة مشاكل نواجهها مثل القشرة أو الجفاف أو التهابات التي تصيب فروة الرأس. وطريقة استخدامه تكون عن طريق خلط ربع كوب من خل التفاح مع كوبين من الماء ليكون ذلك غسول للشعر، ونقوم بتدليك فروة الرأس لمدة دقائق، ثم نقوم بغسل الشعر بالماء الفاتر. نقوم بفعل ذلك تكرارا مرة واحدة في الأسبوع. وأفضل ما يميز خل التفاح أنه يحتوي على أحماض تقوم بمقاومة تراكم الدهون في الجسم، أي أنه يستخدم لتكسير الدهون والتخلص من دهون البطن بشكل خاص. وقد أشارت دراسات علمية كثيرة إلى أن خل التفاح يحفز فقدان الوزن الزائد، ويقلل أيضا من نسبة الدهون الثلاثية والكوليسترول الضار في الدم، ويساعد على التخلص من متلازمة الأيض التي قد ينتج عنها السمنة المفرطة. أما للتخلص من رائحة الفم الكريهة فيمكننا استخدام خل التفاح، فهو مضاد للأكسدة، يحمي اللثة ويساعدنا في التخلص من رائحة الفم الكريهة. أيضا يمكن استخدامه عند الإصابة بالتهاب اللوزتين عن طريق الغرغرة بخل التفاح. وكما تم ذكره سابقا يتم استخدام خل التفاح عن طريق زيادته إلى الماء، أي أننا نضيف ملعقة من خل التفاح إلى كوب من الماء. وقد ثبت أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أكل الخل وأثنى عليه أيضا، فقال: نعم الإدام الخل. أيضا من استخدامات خل التفاح يمكن استخدامه لعلاج الدوالي. لكل من يعاني من الدوالي يمكنه إحضار قطنة صغيرة ويضع عليها القليل من خل التفاح ويمسح مكان الدوالي مرتين في اليوم، وسوف تجد الفرق بعد مرور أسبوعين إن شاء الله. وكملاحظة جدير بالذكر أننا ننوه أنه يجب عدم استخدام خل التفاح على معدة فارغة. نجد الكثير من الوصفات الآن على وسائل التواصل الاجتماعي كالفيسبوك أو الواتساب، نجد أن استخدام خل التفاح مفيد جدا على الريق، أي على معدة فارغة، مفيد جدا لإنقاص الوزن، وهذا خاطئ ومضر جدا للمريء وللمعدة. كما أن خل التفاح لا يناسب أبدا من يعاني من قرحة المعدة، فيجب استخدامه بحذر وبوعي ابتعادا عن هذه الوصفات التي تضر ولا تنفع. فإذا كنت تريد استخدامه بطريقة صحيحة عليك باستخدامه بعد الطعام، بعد الوجبات، وليس قبلها. هذا خاطئ ويضر بالجهاز الهضمي. إذا سنقول أخيرا: إضافة ملعقة من خل التفاح وإضافتها إلى كوب من الماء وشربها بعد الوجبات تقريبا بنصف ساعة سيساعدنا على تقليل نسبة الكوليسترول الضار في الجسم وأيضا الدهون الثلاثية في الدم، كما سيساعدنا على تنظيم مستوى السكر في الدم وخفض ضغط الدم المرتفع. كل ذلك كما قلنا فقط بإضافة ملعقة من الخل إلى كوب الماء، ودائما نلاحظ أن استخدامه فقط وحصرا بعد الوجبات. وأخيرا، إذا أعجبتك هذه المعلومات فقم بمشاركتها مع الأصدقاء، وشكرا.